السلام عليكم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على جرس التوصل بكل جديد. فضلا لا أمرا، اشتركوا في قناة علاء الدين. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة متابعين قناة أخوكم علاء الفقير إلى الله، مرحبا بكم الإخوان في هذا الفيديو اللي غادي يتحدثنا فيه على ديك الأخ مسكين، يعني اللي شنق راسو وخلى الكلب ديالو كيتسنى هكاك بديك الحالة بحال هكاك، يعني طريقة يعني بشعة. خلى يعني الكلب ديالو. تقدم مشكور أخي علاء. يلا أخي علاء. أنت أو أنا أو شي واحد آخر، أعوذ بالله من قولة أنا، إلا في حالة ثبات وإخلاص وصفاء ونقاء. ورغم ذلك لربما والله لما أوفينا مع هذا الشخص نظل نائمين تحت الشجرة حتى يستيقظ الناس ليروا هذا الرجل، أو على الأقل كنا داكلاراكنا شي كل واحد كيهرب براسو، وكتبان لي ما كنهضرش على راسي 100%، ولكن راك تشي راسك بصريوس وعيط مقطع ريوس. إلا أنك ملي كتعيش في واحد الوسط واحد المجتمع بحال كنت كتخرج الشواري وكتلقى بأن الخير كيولي بومزوي ربما من حقك في شي حالات تقدر تسمع فيه وتمشي بحالك، وماشي انت اللي جنيتيها. اللي جناوها ووضعوها بذاك الوضع هما اللي تحملوها عاقبة رب يوم القيامة. أما هو على الأقل كنتي انت ولا انا وفيك الصدق والأمان وفيك الثبات كإنسان غادي ديكلاري، ما تقولش يدخلك الوسواس دابا يسميوها فيا، دابا يعملوا لي، دابا الناس راها قاريه وعارفه وعندها خصوصيات ديالها وعندها تحقيقات ديالها خاصه بها وعندها بصمات خاصه بها وعندها اشياء كتعرف منين تبداها وفين تساليها. والناس راه ماشي تما كنحطو غير هذاك يدك، الناس راه بنيين تما على دراسه، وراه قانون محترم وأب للأمة الناس، وهو أب لا يفرق بين أبنائه، وراه محترم ومبني على العلم ومبني على الشرعية، وهذه هي السنة الكونية في كونه وكل في فلك يسبحون. إلا أن ذاك الكلب هذاك في صمته وحكمته وعلى ما هو معروف به بوفائه وأمانته، والله ما غادر المكان عند صاحبه حتى يصبح الصباح، إما من عفوية أو من ماذا أقول، من وجدانية، من كيان موجود مختبئ في تلك الجدة التي هو صاحبها اسمه كلب، وكلب صديق خير من صديق كلب. هذه هي الحقيقة المطلقة في الحياة. لكي تتعلم من هذه المدرسة، هذه المدرسة وعليكم السلام باش فهمتك الخير مطيب، هذه المدرسة اللي حنا في الحياة كنتعلموا منها، من الحركات والسكنات اللي كتقوم فيها حتى في المخلوقات الأخرى، حتى في المخلوقات الضعيفة. وإنه في الحقيقة إن سر قوة الله في أضعاف خلقه. إذا أخي العزيز، هل هناك من يتعلم على هذا العلم وهو نافع وعند الله شافع؟ وعلى المعلمين من قبل ومن بعد، وعلى خير المعلمين ألا وهو معلم البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو خاتم الأنبياء والرسل وتمام الأمر على الله ليتم هذا النور وهذه النعمة. ولا الناس غير عايشة في الأرض مستهترة وغير مهورة وضرباتها غير هاكم والتكاثر حتى زرتم المقابر. كل شيء بقى كيشوف غير كيشوف شيامو، أما المبادئ والقيم مشات مع الرياح. تلا بغيتي تلحقها وتسبقها ما باقيش راك تلحقها ولا باقي تسبقها. إذا وفي هذا يا أخي، وفي هذا فليتنافس المتنافسون، وهذه الوصايا الذي يسارعون في الخيرات ويسابقون إليها. والبقية أخي العزيز لله عز وجل. أما الشخص هذا أو غيره من الأشخاص من ماضي الزمان إلى ما نحن فيه إلى المستقبل الآتي، ومن هنا يسمعنا أي إنسان ويوعى وياخذ البال. وإن حياة نبي بنو الإنسان، ماشي غير اللي ابتلاه الله بشي بلاء أو نزل عليه شي قضاء أو قال له شي قلة أو عل له شي علة أو ابتلاه بشي ابتلاء أو بشي بلية، والكل هنا في الاختبار وفي المحنة التي في هذا الامتحان بعدها ليس إلا المنحة. في الحقيقة إذا كان أي واحد غادي يعمل لربي هذه الصورة هذه وغادي ينتحر، فتثق بها الناس هادو لا قيمة لهم ولا قدرا ولا وجود ولا كيان، ومن الأول حتى الآخر. إذا نعوذ بالله وبسم الله أوله ووسطه وآخره، وبالوسطية والاعتدال وبالرشادة في حياة الإنسان، وبالصبر والمثابرة والرباط، وفي المواقف الشديدة وفي البأساء وفي الضراء، وإذا ما قدر الله شاء فعل، وفي المواقف اللي هي أشد من ذلك. في الحقيقة هنا كتبان الإنسانية، وهنا كيبان الإيمان، وهنا كيبان الوجدان والكيان، وهنا كتبان الحضرة، وهنا كيبان الوصال، وهنا كيكون عرفتي ديال المقام ظاهر على نفسه قبل أن يظهر. إذا أخي العزيز كما قالت الأنبياء، وهي التي قد ابتليت على هذه الأرض من أشد الابتلاءات،
المرسلين فالأنبياء فأولياء الله الصالحين فعباد الله المؤمنين حقا فالأمثل فالأمثل من الناس، بمعنى فالأمثل فالأمثل من الناس، وأنت في دار مضرة ولست في دار مسرة، وكن على علم أنك في دار قرار لا قرار له ولا استقرار إلى دار القرار الذي هو القرار والاستقرار. أنت هنا دائما في الحقيقة بين الساعة والأخرى واليوم الآخر، أنت في الامتحان المستمر ليرى الله صبرك ويمحص قلبك ويمتحن ضميرك ونيتك وظنك، وإن حسن الظن بالله من حسن العبادة. ودائما الدعاء واليقين والانتظار، ودائما الأمل مفتوح ولا ينقطع، ودائما الإنسان هناك لا تأسى على ما فاتك ولا تفرح بما أتاك، فإن الله لا يحب الفرحين، لكي لا تدوم لك إلا فرحة واحدة أن لك خالقا رحمانا رحيما أبدأك في الدنيا وهي فانية وسيعيدك إلى الآخرة وهي الباقية. واحفظ الله يحفظك ويكون تجاهك ويكون لك الوجهة ونعم الوجيه في الدنيا والآخرة، وإلا فأنت في الحقيقة ماذا أقول؟ إذا كان أمثال هؤلاء وقد ذهبوا إلى دار الحق ونحن لازلنا في دار الباطل سيصيرون على هذه الأحوال، فإنهم في الحقيقة خاسرون لا محالة. قد خسروا أنفسهم وأهلهم وخسروا الدنيا والآخرة وخسروا النظر إلى الله وخسروا مغفرته ورحمته ورضوانه وخسروا المقام في الجنة والنعيم بين إخوتهم من بني الخلق وبني البشر، وصاروا حطب جهنم من هنا إلى هناك. فلا تسأل عن القوم الظالمين، وإن من شر الظلم أن يظلم الإنسان نفسه. أما الله عز وجل ما كان ليظلم الله الناس شيئا ولكن الناس يظلمون أنفسهم. ومن هنا يستمعون المستمعون، ولكل من يستمع ليقولوا سمعنا فأطعنا ويتبعوا، وسعدا لمن اتبعوا طريق الحق وتأسا لمن اتبعوا على طريق الضلال والباطل. وهذه هي الحقيقة المطلقة التي لا نقاشا فيها ولا جدالا ولا نزاع. هنا لتتعلم الأجيال المقبلة بالخصوص، ونحن هنا نقدم هذه الخدمة للإنسانية في سبيل الله لا أقل ولا أكثر، وحبا خالصا لله ليس للنفس واللقب والشهرة قبل كل أو لغير ذلك من الأمور، في الحقيقة لتكون الناس على علم، والله يعبد بالعلم ولا يعبد بالجهل. وما من قوم أو من أناس فردا كانوا أو جماعات علمهم الله علما ولم يعملوا به إلا يا أخي العزيز هم هالكون لا محالة. حسبنا الله من الهلاك ونعوذ بالله من شر النفس أولى، كما ذكر الله عليها إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، لأنك إذا ما وقفت في هذه المواقف، وليس ببعيد عليك أيها الإنسان كيفما كان لونك ونوعك وشكلك، فلتكن على نباهة بهذه النبوة. عما يتساءلون عن النبأ العظيم قبل أن يفوتهم الأوان، وإلا والله فهم الظالمون لأنفسهم وليس الله بظلام للعبيد. أخي العزيز، فلا تسأل عن القوم الظالمين ولا حسرة إلا على الظالمين. إذن يا أخي العزيز لا حسرة للعبد المؤمن على القلة في الدنيا والفقر والهجر والغربة فيها، وطوبى للغرباء والفقراء والمساكين أحباب الله يدخلون الجنة غدا يوم القيامة مع سيد المساكين وأحبهم إلى الله وهو حبيب الله وحبيب المساكين. يدخل الجنة ب40 خريفا في السماء، يعني 40 سنة في السماء، وهو اليوم الواحد عند ربك يسوى ولا يستوي معه يوم الدنيا، ويسوم ب5,000 سنة يا أخي، 500,000 سنة. إذا أخي العزيز هنا في الحقيقة ليعتبر من يعتبر، وهي العبرة لمن يعتبر. من هنا يا أخي العزيز الفقر ليس بالعيب، ولولا الفقر لضاع العلم، ولولا الفقر في الحقيقة لضاع العلم، والفقر نعمة. وبالدليل والبرهان والسلطان القائم بالإقطاع يا أخي العزيز وبالوتين من هذا الأمر، وأخذ منه بالوتين وهو رب العرش العظيم عند ذي العرش مكين. في الحقيقة يا أخي العزيز وهو وحي وليس هوى، وهو حقيقة وحق وليس باطل وأكاذيب. في الحقيقة يا أخي العزيز هو ها هنا هذا الموقف يعلمك في الحقيقة الكلب يا أخي كلمتان قليلتان لا علة فيهما ودليل قاطع خير من الكلام الكثير الذي فارغ ولا معنى ولا فائدة منه ولا جدوى بعده. كلب صديق خير من صديق كلب تكفيك في المعنى، والكلب الوفي الأمين، ويتضح هذا فيهم في المواقف وفي الشدائد وفي الصعاب يكون لك الدليل القاطع لكي لا يبقى لك شكا ولا ريبا في هذه الأمور، لكي تواصل الحياة إلى الحياة بسر حقيقة الحياة وليس بغير
الحياة إلى ما لا حياة ولا موتا بعد ذلك ولا حياة. يا من تريد أن تحيا الحياة الطيبة في الدنيا والآخرة، وإن الله طيب لا يقبل إلا طيب، وإلا فأنت في الحقيقة ماذا أقول؟ أنت تخبت نفسك وعلى خبث، وستحيا وستموت كذلك، وكذلك بعثك عذب. أعوذ بالله من ذلك. عذب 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 وحلو خير من مر يا أخي العزيز. والإنسان هو اللي كيصنع بيده، ما يكون له حلو في حياته وما يكون له مر. والصبر هو أحلى ما في هذه الأمور. وإن الله مع الصابرين إذا صبروا، وإن الله يجزي الصابرين، والصبور حبيب الله يا أخي العزيز. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، وهذا هو العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إذا الصبر جميل يا أخي العزيز، وما لنا وهذه الدمامات في حياة البشرية وفي حياة الخلق، لا معنى ولا عبرة ولا اعتبار. حسبنا الله من شر هذا المعبر، أمام هذه العبر إلى ذاك المعبر عابرون عابرون وراحلون راحلون. اللهم اختم علينا بخير ما ختمت به على عبادك من قرة محبتك ومن قرة عين محبتك فينا، ولا تحرمنا من حسن الخواتم. آمين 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 يا رب العالمين، واجعلنا من الآمنين بحق نعمة الإيمان التي هي خير نعمة قبل كل شيء، وبحق نعمة الإسلام التي ليس بعدها شيء، ولا إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمد رسول الله حبيب الله ونبيه ورسوله، وأشهد أن الكتاب كريم، ورحم الله عباده وهو الرحيم بعباده، إن شاء عذبهم وإن شاء رحمهم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أولى، ومن شر هذه الحياة وما فيها من شرور، ومن جر ومجرور، ومن نعس ومنعوت. ونعوذ بالله من سوء الجار الذي يتحول بالجار الذي لا يتحول، وهو خير جار يجير ولا يجار عليه. اللهم إنا نلجأ إليك ولا ملجأ لنا إلا إليك. اللهم إنا نفر إليك ولا نفر منك، وذلك خير مفر إلى الله. وإلى أين المفر من الله؟ حسبنا الله ونعم الوكيل من كل شر عقيم من أشرار الدنيا والدين. وحسبنا الله الحي الذي لا يموت من شر كل حي يموت، ومن شر نفسي أولى. والسلام السلام السلام ولا يدوم إلا السلام. بأزكى الصلاة والسلام على سيد الأنام وأشرفهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومن صلى عليه صلت عليه الملائكة، ومن صلت عليه الملائكة فلا خوف عليه ولا هو يحزن. لا تحزن إن الله معنا. هذه هي المعنى في حياة الناس وفي كل المواقف. وإلا ماذا أقول أخي العزيز؟ هم حطبوا جهنم من الدنيا والآخرة. يا أيها الناس قوا أنفسكم وأهليكم من نار كانت وقودها الناس والحجارة. فأنا ولا حفكم، وخير الناس من يستمع القول فيتبع أحسنه. وإلا والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى لقاء آخر إن شاء الله. مع السلامة إخوتي في الله، تحية طيبة. فضلا لا أمرا، اشتركوا في قناة علاء الدين. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله.